السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه، كلشي مزيان؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافيه. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم ام سلوى. المهم، شحال هادي ما شاركت معكم المشتريات. اليوم غادي نشارك معكم واحد la commande. طلبت هكا شي شيلان، بغيت نشوفهم معكم، مازال ما شفتهم. كما كتشوفوا راه باقا لاصقه، كاينه نمره التليفون ديالي باقا يعني مسدوده. غادي نحلها معكم، الا عجبوني غادي نشارك معكم la page فين خديتهم ونشارك معكم الاثمنه وكل شيء. هما هذا غير الملحة باش تقال هذه la commande، تقال زعما الكل. عندي هنا خمسة كما كتشوفوا. ماما كيف؟ يلا صوري واحد واحد باش يبانو. تاع الفيديو ولا مازال قطعوا؟ عنده هاد الشابو د lycra، يعني كتسد هكا، كيعقد هكا اللور، وعاد هذا كندوروه بحال هكا. غادي نتبعيه باش غادي نكمل معكم هذا. هذا اللون هوايا عنده. المهم شديتهم نفس المهم حتى هو نفس الشيء، مبرد وزوين بزاف كما كتشوفوا. بحال خديتهم كاملين. هادو اللي عندهم الشابو اللي كيتعود هكا اللور، ماشي هادوك اللي كيقجوا. ان شاء الله ملي توصلوا وقت البرد غادي نشد دوك الاخرين. هما المهم غير كنت كندور في انستغرام بانوا ليا ودخلت شفتهم، بانوا ليا زوينين. ايوا صافي طلبتهم وهضرت مع السيدة في الواتساب، صافي صيفطتهم ليا. غادي نخلي لكم النمرة التليفون ديالها ونخلي لكم حتى la page. المهم يلاه جربت هذا، المهم جا زوين فسميتو. راه غادي نوريكم التصاور ديال الملكة اللي لبسوهم. وهاد الزيت حتى هو ولا شفتو زوينين بزاف، الثوب ديالهم خطير مبرد. وكاين هذا حتى هو، باقي ان شاء الله غادي نشد اللوينات اخرين باش يكونوا عندي الالوان كاملين. بلا ما تقربي راه غنجي مصوره دعاء. هاد ال marron حتى هو شفتو صافي. هادو هما. المهم خديت خمسة ب 375 درهم. غادي نحط لكم الصور ديال كل حاجة، الا بغيتو غير تاخذوا واحد ولا جوج ولا ثلاثة، ولكن ابتداء من وقيله 200 درهم، 200 وشي حاجة كتولي توصل مجانية. ايوا صافي. المهم ان شاء الله راه غادي نحط معكم كلشي في المونتاج، غادي نشارك معكم المهم نمره التليفون وكيفاش زعما كيجيو في اللبسه. المهم البنات راه مازال ما حطيتش الفيديو الاول، وصلوني 4 اخرى، طلبت 4 اخرى. طلبت هاد الاحمر والزرق وهاد الخضر وهاد البيج. المهم 4 اللي طلبت هاد المرة. يلا حليتهم هاي دابا كما كتشوفوا باش يكونوا عندي الالوان كاملين. مع المهم خديت لي 4، قلت نشوف نجربهم هادو حتى نشوف زعما ال qualité، نشوف. ايوا اللي ملي لقيتهم مزيانين صافي طلبت الاخرين باش يكونوا عندي اللوينات. هما غادي نخليكم دابا البنات مع الصفحة تشوفوا كاع اللوينات اللي عندهم، وغنحط لكم النمرة التليفون ديال السيده، واحد السيدة الله يعمرها دار، كتعامل مزيان، غادي تجاوبكم في الحين وتصيفط لكم la commande ديالكم، ودغيا دغيا على يومين 3 ايام كتوصلكم على حسب البلاصة نتوما فاش كاينين. هما كاينين في الشمال، انا في اكادير، يعني وصلتني في ديال 3 ايام. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش البنات من واحد اللايك واشتراك، والى فيديو جديد ان شاء الله باذن الله.